لعب ثلاثة ديربيات. ثلاثة ديربيات. وهذا هو الرابع. هذا هو الرابع. هذا هو الرابع. هذا هو الرابع. هذا هو الرابع. لا بغيتي نعطيك الديربيات، ف لعب الديربي الاول ذهب موسم 2020 2021 وفاز الوداد ب2-0. 2-0. ماركا اشرف داري وايوب العملود. ايوب العملود. كان البنزرتي هو المدرب ديال الوداد. المدرب. وتلعبت المقابلة بدون جمهور بسبب كورونا. المقابلة الثانية 2020 2021 يوليوز 2022 بالضبط. كانت ربع نهاية كاس العرش وفازت الوداد ب2-0. ماركا يحيى عطية الله وزهير المترجي. ولا تذكرت هذه المقابلة تلعبت في العربي الزاولي وتلعبت بدون جمهور. اذا لحدود الساعه بدون جمهور. 2000 في 23 يوليوز 2023 لعب نصف نهاية كاس العرش. جلال الجديد لعب نهاية نصف نهائي كاس العرش بين الوداد والرجاء، وهذه المقابلة فازت الرجاء بعد ما الوداد ربحوا معاه جوج ماتشات. خسروا في الثالثة اللي كان ماركا زولا على ضد المرمى ديالو. اذا الرجاء مع جلال الجديد، الرجاء ربحت ماتش والوداد ربحوا جوج. ربحوا جوج. ولا مشينا الرجاء المحمدية لان تا هو ديربي، الرجاء ربحات مع جلال الجديد 2-1 في موسم 2020 2021 وكانت على حساب الدورة 20. اذا جلال الجديد ربحات معاه الوداد جوج ماتشات والرجاء جوج ماتشات. جوج ماتشات. جوج ماتشات اللي لعب في الحياة ديالو، زائد لعب les espoirs، لعب بزاف، لعب les jeunes وود مدرسه عصبه الدار البيضاء الكبرى. الكبرى. هنا السي حكيم ريف تيقول لك الحرش لعب الديربي في طنجه. لا في طنجه، لا في طنجه. كان في طنجه. نعم.